عليكم، اهلا وسهلا حبايب قلبي. ازيكم؟ وحشتوني جدا، يا رب تكونوا بخير وصحة وعافية دايما. وحشتوني جدا جدا جدا، وحشتني الفيديوهات معاكم. النهارده راجعه لكم باكله من اكلات الشتاء، ان شاء الله هتعجبكم ومن غير اي اضافات زي ما بيقولوا. وبنسمع. احنا النهارده هنعمل العدس الاصفر اهو، وان شاء الله هعمل لكم فيما بعد العدس ابو جبه او الاسمر، وهتعجبكم الطريقة، وبسيطة جدا جدا ولا تتخيلي، وبيطلع بنفس اللون الأحمر الكهرماني زي ما انتوا عارفين، من غير ما أضيف بطاطس ولا أضيف جزر ولا أضيف بابريكا ولا أي حاجة من دول. وتحدي إن شاء الله هيعجبكم طريقتي. هنقول المقادير سوا مع بعض. وقبل ما أقول المقادير وأبدأ، ما تنسونيش من حبكم ولايكاتكم وسبسكرايب للقناة عشان تكبر بيكم وليكم ان شاء الله، وفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. المقادير بمنتهى السهوله، مش هنحتاج حاجات كتير. عندي هنا كوبايه وربع عدس مغسول كويس تمام، ونقعته لمده دقيقتين في الميه. هنا طماطم متقطعه، عندي طماطمتين متوسطين وهخلطهم في الخلاط، مش هنزلهم كده اهو. وعندي بصل وثوم هنستخدمهم وهنقول ازاي. وعندي هنا التوابل، معلقه صغيره من الملح فلفل، ومعلقه كزبره، بس كده. مفيش اي افتكاسه في العدس، وهيطلع بنفس النتيجه واحلى. هتشوفوا الطريقه وهتشوفوا المذاق فيما بعد، هتقولوا يجنن، مش هيحتاج اي اضافات. يلا بينا نجيب حلتنا ونحط فيها ميه سخنه، او نحط مرق لو عندك، خلاص. وننزل بالعدس بتاعنا وهنشوف الطريقه مع بعض. يلا بينا. بصوا كده حبايبي، انا هنا حطيت ميه من الكاتل تمام، ونزلت بالعدس بعد ما نقعته دقيقتين وصفيته، نزلت بيه في الحله. هسيبه شويه تمام، وارجع لكم من تاني هقول لكم هنعمل ايه، وهوريكم وصل لفين. خلاص. ان شاء الله الطريقه دي هتعجبكم جدا جدا، بسيطه جدا لاي ست مستعجله، موظفه او ست بيت. الطريقه دي هتعجبها لانها بسيطه جدا ومش مكلفه، وفي نفس الوقت سريعه، وهتعجبك. النتيجه مضمونه 100%. في ناس بتحط في العدس شعريه، لكن انا مش هحط فيه شعريه. احنا دايما بنحط دايما جنبه رز بالشعريه، لو انتي عايزه تاكلي عدس ورز بالشعريه. لو انتي مش بتفضلي ممكن تحطي طبق العدس عادي جنبه بصل ومخلل، او اي حاجه انتي ممكن تفضليها جنبه. ولكن اهم حاجه احنا بالنسبه لنا الطبق الرئيسي اللي هو العدس بطريقه رول شانل. هتعجبك جدا ان شاء الله. خليكم معايا وتابعوا الفيديو. بصوا كده يا حبايبي، هنا العدس اخد نص سوا وشرب اغلبيه الميه بتاعته. هنزل دلوقتي بالطماطم من الخلاط مباشره بعد ما ضربتها خلاص، وبعدين هنزل بالتوابل بتاعتنا. خليكم معايا. انا كده هنا نزلت الطماطم بتاعتي ونزلت التوابل طبعا، واحنا متفقين في كل الاحوال ان الملح بتاعنا حسب مذاق كل واحد. ممكن واحد يحب الملح زيادة، وممكن الملح يكون متوسط. زي ما احنا حطينا معلقة شاي على كوباية وربع عدس وطماطمتين، ومعلقة معلقة شاي برضو زيها كزبرة، وان شاء الله هتتظبط كده خالص. وهننزل دلوقتي بالثوم كمان شوية، اول ما ياخد اللون هننزل عليه بالثوم في قلبه. خليكم معايا. بعد ما ابتدى العدس يقلب والحباية تتقل شوية وتبتدي تستوي، هنزل بايه؟ بمعلقة الا توم، معلقة الا توم، يعني مش مليانة خالص. اهي المعلقة اهي، بس كده اهو انا مبعداها. هنزلها هنا واقلب العدس كويس، وبعدين نشوف النتيجة النهائية بتاعتنا. ادي العدس اهو، بصوا بصوا تقلوا، شايفين؟ بعد ما ايه خلاص هيستوي، فاضل حاجة بسيطة. شايفين؟ يمكن كمان الكاميرا مش مدياله حقه اهو. شايفين اللون الاحمر اهو. جبت طاسة حطيت فيها مادة دهنية تمام، عشان انا عاملة كمية قليلة. حطيت حبة بصل قليلين. هقلبها. بعد ما تحمر هنزل بالعدس بتاعنا. في ناس بتحط على وشه بقدونس، في ناس بتحط على وشه
بصل متحمر. انا هنا حطيت حبة بصل صغيرين على قد الكمية اللي انا عاملاها، وهنزل بيه بعد ما يصفر ويدبل عشان نعمل الطشة بتاعته. كده بعد ما البصلة اتحمرت ونزلت بالقدحة بتاعتنا اللي هي بالبصل خلاص، وهصب لكم العدس ان شاء الله هيعجبكم جدا جدا. اما تشوفوا السمك بتاعه انت ممكن تخففيه لو حابه انك تشربيه شوربه، وممكن تشربيه تقيل كده. الفايده بتاعته رهيبه، مش هقول لكم عليها طبعا. بعد ما تشوفوا الطبق بتاع العدس هيعجبكم جدا، خليكم معايا حبايبي. بعد ما انتهيت من العدس عملت هنا طبق عليه البصلة المحمرة، وهنا عملت عليه على الطبق التاني كزبرة و بقدونس. طبعا مش هقول لكم على أهمية العدس كبروتين، وهو من فصيلة البقوليات، فيه فوائد عظيمة خاصة للي بيعملوا رجيم. طبعا فيه فيتامينات كتير، فيتامين ألف طبعا، وفيتامين ب، وفيتامين 5، وفيتامين ب 6، وحاجات كتيرة، كالسيوم وبوتاسيوم ومغنيسيوم وألياف كتيرة. مش هقول لكم على الفوائد بتاعته، وزي ما بيقولوا اللحمة بتاعت الغلابة أو مسمار الركبة. ما تنسونيش من حبكم ولايكاتكم وسبسكرايب للقناة عشان تكبر بيكم وليكم، وتفعيل الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. بحبكم جدا في الله. مع السلامة.